ايه يا سهى؟ انت فين يا بيبي؟ ايه ده؟ ده انت قربتي قوي. طب يلا بقى، انا مستنيكي ورانا شغل كتير، مش هينفع كده. يلا باي. طفيتوا ليه؟ انا بتفرج. مفيش حد بيتفرج على حاجه يوم الخميس. يوم الخميس معروف ان احنا لازم ننام بدري فيه. ننام بدري ليه؟ ما هو بكره اجازه. ما عشان بكره اجازه ننام بدري فنصحى متاخر، هي معروفه كده. طب انت هتنام دلوقتي؟ لا انا مش هنام. انت مالك؟ انت مش هنام انا. طب اشمعنى انت مش هتنام وانا هنام؟ انا ما بنامش يا سيدي. في حد ما بينامش؟ ايوه في حد ما بينامش، السمك ما بينامش. بس انت مش سمكه. احنا هنستظرف ولا ايه؟ انت تسمع الكلام وتنام في ثانيه، تغمض وتحلم كمان، فاهم ولا لا؟ بس انا مش عايزه انام. هتنام يعني؟ هتنام بقول لك. يلا نام. تعالى اتدقلك كده اهو، اقلع النضاره دي، ما اسمعلكش صوت خالص. نام.